قبل ما نبدأ، اسألي نفسك سؤال واحد: إيه أكتر حاجة موجودة حواليكي طول الوقت؟ قطة؟ السرير؟ الهدوم؟ لأ، الحيطة. الحيطة اللي بتشوفيها كل يوم، بتعدي عليها بعينك من غير ما تركزي. الحيطة اللي شافت كل حاجة حصلت في حياتك، ضحكتك، عياطك، غلطاتك، وأسرارك اللي ما قلتيهاش لحد. بس عمرك خطر في بالك إنها كانت بتسجل؟ عمرك تخيلتي إن في يوم الحيطة دي هتقرر إنها تتكلم وتواجهك بكل اللي نسيتيه وبكل اللي خبيتيه حتى عن نفسك؟ لو عمرك ما خفتي من جماد، اسمعي القصة دي وهتعرفي إن الرعب الحقيقي مش كائن. الرعب الحقيقي حاجة انت فاكرة إنها ساكنة، ولما صحيت اتكلمت. نهى قاعدة بالليل والدنيا ساكتة بطريقة مش طبيعية. نور الأوضة صفرة زي لمبة بتتهز، وهي بتقلب في ورق شغلها تلاحظ حاجة: شرخ صغير في الحيطة، بس شكله غريب. مش شرخ عشوائي، لأ، شرخ مستقيم، كأنه حد رسمه. تقوم تقرب، تلاقيه بيمتد وهي واقفة زي خيط بينسحب. تجمد لحظة، وبعدين الشرخ يعمل حركة ملتوية، وبعدين خط تاني، وبعدين خط تحتهم، لحد ما تكونت كلمة واحدة: نهى. نهى تصحى من الصدمة، تقول: إيه الهزار ده؟ تمسح على الكلمة، الشرخ يرجع شرخ، بس هي شافت اسمها بيتكتب قدامها. والأوضة بردت فجأة. الساعة 3:17 بالليل. نهى مش قادرة تنام، كل شوية تبص على الحيطة، الهدوء يضرب في ودانها. فجأة الصوت جه، مش صوت عالي، مش صوت بشري. الصوت كان كأن حد بيتنفس جوه الجدار، وبعدين نفس هادي يقول: نهى. كأن حد بيقول اسمها وهو نايم. نهى تنتفض وتولع النور، تفضل تبص للحيطة. الصوت وقف، بس مكانه كان فيه نقطة سودة صغيرة مكان ما الصوت طلع. تاني يوم الصبح نهى تحاول تنسى، لكن الغريب حصل: الشرخ بقى خطوط أكتر، والخطوط اتجمعت مع بعض. وبالليل لما النور وطي، الخطوط بانت كأنها رسومات طباشير على الحيطة. والرسومات مش رسومات عادية، دي مشاهد من طفولتها. هي عند 8 سنين بتجري في الشارع وتقع وتتعور في ركبتها، وماهيش حد شافها. المشهد ده ما كانش في ولا صورة ولا فيديو، ده مشهد هي نفسها كانت ناسيه. نهى تقول: انتوا بتصوروني ولا ايه؟ في حد عامل كاميرات؟ تدور على اي حاجة، بس مفيش. الحيطة هي اللي فاكرة. بالليل الشرخ بيتهز حرفيا، كأنه قلب بينبض داخل الجدار، وتظهر كلمة بخط كبير: خدي بالك. وتاني كلمة: اللي جاي مش سهل. نهى تقرب بخطوات بطيئة، ايدها بتترعش، تقول: ايه اللي جاي؟ وليه انا؟ الجدار يكتب كلمة واحدة: الدين. نهى تتجمد، تفتكر اليوم اللي ظلمت فيه صاحبتها ميار، اتهمتها بحاجة ما حصلتش، والبنت خسرت شغلها بسببها. وبعدها نهى نامت مرتاحة وحتى ما اعتذرتش، بس شكل الحيطة مش هتسيبها تنسى. الساعة 2:55 بعد نص الليل، الموبايل اتهز، الجو برد، والحيطة لونها اتغير، بقت غامقة كأنها بلعت نور الأوضة. الصوت يظهر تاني، مش نفس الهمس، الصوت بقى أقرب، كأنه ورا ودنها، جاي يلف عليكي. نهى تلف بسرعة، مفيش حد. تبص للحيطة، الشرخ بيتوسع وبيفتح فتحة شكلها عين كبيرة، عين مش بشرية، عين سودة كأنها حفرة، مش بتعكس نور. ومع كل ثانية العين تكبر وتتسع، وبعدين طرمش. أول مرة في حياتها تشوف عين في حيطة طرمش. نهى تصرخ صرخة تملى البيت كله. نهى تقف قدام الحيطة وتصرخ:
انت عايز ايه؟ انا عملت ايه؟ الحيطة تتحرك حركة بسيطة والشرخ يكتب بسرعة رهيبة: الظالم بيرجع له اللي عمله. وتكتب: حتى لو بعد سنين. نهى تترعش، تحس بدقات قلبها بتخبط في ظهرها. الكتابة تزيد، الحق ما بيضيعش، بيستنى. نهى تقع على الأرض وتعيط وتفتكر كل كلمة قالتها زمان، كل غلط ظلمت بيه ميار، كل مرة ضحكت وهي عارفة إنها السبب في دمار حياة بنت بريئة. تقوم بصعوبة وتقول بصوت عالي: أنا غلطت وأنا ظلمتها وأنا أسفة. الحيطة تهدى فجأة، الشرخ يقف، وبعدين تظهر دايرة كبيرة جواها كلمة واحدة: ارجعي. تاني يوم نهى تروح لميار، الباب يفتح وميار تتفاجئ. نهى تنهار وتحكي لها كل اللي حصل، من أول الشرخ لحد العين لحد الاعتراف. ميار تسمع وبعدين تقول بكل هدوء: ربنا كبير، واللي يرجع للحق ربنا ما يضيعوش. وتسامحها. نهى تحس إنها اتولدت من جديد. نهى تدخل أوضتها، تشم ريحة مختلفة، ريحة تراب جديد. هي فعلا كانت شايفة صح، الحيطة اتغير لونها وكأن حد صلحها، مع إن محدش دخل الأوضة. وبصعوبة على طرف الحيطة كان في خط رفيع قوي مكتوب: اتنضف القلب. نهى تحط إيدها على الخط وتبتسم بخوف وراحة في نفس الوقت. قبل ما تنام الصوت يجي بصوت خافت جدا آخر مرة: لما الإنسان يصلح ربنا يصلح له. وبعدها سكون، ولا صوت ولا شرخ ولا عين. بعد يومين نهى تجيب عامل جبس يصلح الشرخ القديم. العامل يصرخ فجأة: يا أنسة شوفي ده! كانت ورقة مدفونة جوه الجدار نفسه. الورقة صفرة قديمة وفيها كتابة بإيد حد من عشرات السنين: ارجع للحق قبل ما الحق يجيلك. نهى تنظر للكتابة، الدنيا تلف حوالين منها، تفتكر نفس الجملة اللي الحيطة كتبتها وتهمس: الرسالة وصلت من زمان. ياما بنفكر إن الزمن بينسي وإن الغلط لما يعدي خلاص بيختفي، لكن الحقيقة إن الظلم بيتسجل عند ربنا قبل ما يتسجل في حياة الناس، واللي بيرجع للحق ربنا بيرجعه لنفسه الأول. اللهم طهر قلوبنا وردنا إليك ردا جميلا، واهدينا للحق واصرف عنا الظلم. ما تنسوش تصلوا على النبي دايما، ومستنيين رأيكم على القصة في الكومنتات، ونشوفكم القصة الجاية إن شاء الله. سلام.